فاذكر الصباح والمساء قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال اذا اصبح واذا امسى اللهم انت خلقتني وانت تهديني وانت تطعمني وانت تسقيني وانت تميتني وانت تحييني لم يسال الله شيئا الا اعطاه الله اياه قول كده اللهم انت خلقتني وانت تهديني وانت تطعمني وانت تسقيني وانت تميتني وانت تحييني. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، كفر عنا سيئاتنا، اللهم ارزقنا حسن الخاتمه، اللهم انا نسالك ان تكتب لنا الجنه بغير حساب ولا سابقه عذاب، اللهم ارفع درجتنا في الجنه مع النبي محمد. صلى الله عليه واله وصحبه وسلم في الفردوس الاعلى اللهم ارزقنا لذة النظر الى وجهك الكريم بكره وعشيه احبكم في الله واستودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته